بنت عمرها 16 سنة كانت مريضة، وجاء الأب والأم جابوها في الطوارئ وعملوا لها إسعافات وكذا، توفيت. الأب كان موجود عندها والأم خارج الغرفة، ما حبوها تدخل على أساس كامرأة ضعيفة، بس الله أن يعافينا لا يبتلينا. توفيت البنت، توفيت. الرجل ينادي على زوجته، شو يقول لها؟ يقول لها يا مرة لا تخسرين بيت الحمد في الجنة. يا الله، إيش هذا الإيمان؟ إيش هذا الإيمان؟ إيش هو بيت الحمد؟ لأن الملك اللي قبض روحها يرجع إلى الله عز وجل، فالله عز وجل يسأل: أقبضتم روح ابن عبدي فلان ثمرة فؤاده؟ قالوا نعم يا رب. يقول الله عز وجل وهو أعلم: ماذا قال عبدي؟ ماذا قال عبدي؟ قالوا حمدك واسترجعك. قال: ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. هذا الرجل بنت الآن قد توفيت، ينادي على زوجته عشان يغلق باب الشيطان ويقول لها يا مرة لا تخسرين بيت الحمد. الآن وقته، الآن في اللحظة الأولى. قال: إنا لله وإنا إليه راجعون، لله ما أخذ ولله ما أعطى، وأخذ الله عطاء. يا رجل، أخذ الله عطاء سبحانه وتعالى. إيش هذا الإيمان؟